هيحتاج يدرس مثلا MBA. طيب مش متيسر له إنه يدرس MBA، هنقول له خد Finance for Non-Financial مثلا، أيوة. خد HR for Non-HR. هياخد الكورسات اللي هي بسميها elective، اللي هي المعاون. هو عنده كور بقى شاطر فيه، وعنده سوفت سكيلز. السوفت سكيلز بلاها على مدار سنوات سنوات الخبرة الخبرة. بتاعته. اه. وتعرف هو قوي في ايه وعنده جاب في ايه. حتى في السوفت سكيلز بيبقى لها ايفالويشن ولها بيرفورمانس صحيح. ابريزل، بيبقى معروف هو في ايه. في الكوميونيكيشن سكيلز اي ليفل مثلا، في النيجوشيشن اي ليفل، في الديليجيشن اي ليفل، في التايم مانجمنت اي ليفل. تمام. فهيبقى محتاج مجموعة سكيلز تانية زي ال HR for non HR. بنصحه إنه ياخد حاجة زي دي قبل حتى ما يروح لل MBA. تمام. ياخد Finance for non financial قبل ما يروح لل MBA. نجح في الاتنين، ساعتها هو هيقيم إذا كان هو محتاج يروح ياخد الوايد رينج اوف knowledge. مم. المفترض إن هي practical knowledge ياخدها من MBA على مدار السنتين الدراسة أو السنة ونص على حسب نوع المعهد اللي بيدرس فيه، ولا لأ. صح. فقولا واحدا، كل مدير مشروعات CEO ناجح؟ لأ. تمام. وإلا، معلش خلينا لا لا، اتفضل. ستريس هنا في الحتة دي، وإلا ما كانتش برامج إعداد التنفيذيين على مستوى العالم اتعملت.